J'adore, j'adore, j'adore. غنسيو هادي. انا عبالكم بلي نخدم جهة شابه على جهة. هاوليك سهل الاستعمال وانتي تتحكمي في الخصلات تاعك. من الضربة الاولى يواسيلك، ما تقعديش ديري وتعاودي. même ال prix تاعو بزاف بزاف رخيص البنات. واو، قلت لكم بلي ندير جهة شابه على جهة، معليش دوك نشوف. شوفوا لي les filles، نروح نكمل كامل شعري ونجي نكمل نهضر معاكم. Et voilà les filles, le look final. شوفوا لي ال ondulé اللي درتو، ما حبيتش نديرو بزاف chargé، حبيت هكا، حبيتو في moyen. هي شوفوا البنات قد ما ترقوا الخصلة تاع الشعر راكم رايحين توندولي بها.